مرحبا بكم يا جماعة. Donc في الفيديو هذا باش نشوفوا الكالكول دو ليميت. On va voir la notion تاع limite à droite ou limite à gauche. باهي تابعوني ترى. Donc théorème شو يقول لي يا جماعة؟ Donc soit A un nombre réel ayant des voisins appartenant au domaine de la fonction f. معناها عنده voisinage فهمتني ولا في الدومين du fonction f de la fonction f. باهي limite lorsque x tend vers 1 moins de f de x égale limite lorsque x tend vers a plus de f de x égale à L, cela est équivalent à dire que la fonction f a معناها عنده limite في ال a بالضبط اللي هو نفسه اكل L هذاك. Avec L, c'est un réel. Ben, si la limite lorsque x tend vers a plus de f de x différent de limite في ال a moins, ben, dans ce cas-là, limite lorsque x tend vers a de f de x n'existe pas. رد بالكم يا جماعة معناها يلزم بطريقة أخرى باش نلقى ليميت في الأ بالضبط يلزم الليميت في الأ موان هو نفسه الليميت في الأ بلس. واضح ولا؟ باش نعملوا اكزامبل صغير نفهموا بيه الحكاية أكثر. Soit f la fonction définie par f de x égale, c'est par morceau كيما تشوفوا يا جماعة. Donc pour x inférieur égal à 2 تعطيني moins 1 demi x carré plus 3. Pour x supérieur à 2 donc c'est la racine x moins 2 moins 1. Ben, il est déterminé graphiquement puis par le calcul la limite fait 2 moins ou limite fait 2 plus de f de x. ب باش نبدا في الريبونس اول حاجه جرافيكمون. ب alors هذه الكورب نتاعنا يا جماعه. دونك هنا الليميت لوrsque x tend vers 2 moins. دونك الاكس يا جماعه فهمتني ولا باش تمشي لل 2 moins هاو بالروز معناها تقرب لل 2 على اليسار. كي تقرب لل 2 على اليسار فهمتني ولا اش تعمل؟ ليماج تاع البوان هذا هو هذا. ليماج تاع البوان هذا معناها وين ماشي ونباقي نقربوا هنا. كي نقربوا هنا اش معناها؟ معناها وين ماشي ونقربوا في الايغريك لو بوان اللي هو ال1 بطريقه اخرى. واضح ولا؟ دونك باش نتعدى الاخرى توا الليميت في 2 بلس. دونك كيف نقرب كيما هكا على اليمين هو بالفلاش الاحمر وين ماشي ونقرب للدو على اليمين. دونك هنا فهمتوا لا بيان سور وين ماشي ونقرب للبوان هذايا وين ماشي ونقرب. دونك كيف نشوف على لاكس زوردوني توا واش معناها وين ماشي ونهبط هنا ونقرب للموان 1 بطريقه اخرى. دونك سامبل على الاخر احنا شعلنا عندنا ليميت في 2 موان هو 1 ليميت في 2 بلس دو اف دو اكس ايغال موان 1 با ديفيرون بما انهم ديفيرون دونك لا فونكسيون اف n'admet pas de limite en 2. باهي خلينا نشوفوا اترابار الكالكول تعطيني نفس الريزولتا ولا. باهي تابعوا معايا يا جماعه هذه الاف دو اكس نتاعي. دونك الليميت لوrsque اكس تون فيغ 2 موان دو اف دو اكس انا هي 2 موان هي الاكسبرسيون الاولى نعوض الاف دو اكس بالاكسبرسيون تاعها موان 1 دومي اكس كاري بلس 3. دونك نبدل تو ب 2 باش تعطيني موان 1 دومي بلس 3 plutôt moins 1 demi fois 4 plus 3. Donc هنا باش تعطيني moins 2 plus 3 اللي هي c'est égal à 1. باهي هنا الان لقينا نفس الريزولتا. الليميت في 2 بلس دو اف دو اكس توا هو الليميت في 2 بلس نتاع الغاسين x moins 2 moins 1 اللي هي c'est égal à combien 2 moins 2 0 تبقى لي moins 1. bah هذه زاده moins 1 هذوما زوز ديفيرون. دونك on peut conclure que فهمتني ولا f n'admet pas de limite en 2. خليني نكمل هنا لو f. donc f n'admet pas. Voilà, donc هذا هو بالنسبة للليميت à droite et limite à gauche. نتمنى انكم فهمتوها الحكاية. نتعدوا البارتي اللي من بعد.